السلام عليكم. اذا مرحبا بكم في هذه الحصه، هذه البارتي تسعود من الدرس ديال لي نومبر كومبلكس. اذا في هذه لابارتي غادي نشوفوا لا فورم اكسبونونسيال. alors la forme exponentielle شنو هي لا فورم d'un nombre complexe؟ شنو هي لا فورم exponentielle؟ اذا هذا لو نومبر هذا اللي هو باغ اكزومبل 1 sur 2 plus racine de 3 sur 2i، هذا سيكري سو فورم algébrique. هذه لا فورم هذه فورم algébrique، فورم algébrique. alors ممكن نكتبو على فورم تريغونوميتريك. على فورم مثلا الا درنا هنا نديرو 5 ماشي مشكل، هذا فورم algébrique. ممكن نرجعو على فورم تريغونوميتريك. il suffit de remarquer هنا 1 sur 2 هي cos p sur 3 plus هنا i sinus p sur 3 sinus p sur 3 هي racine de 3 sur 2. هذه فورم تريغونوميتريك. نشوفو نفس العدد كتبناه على لا فورم تريغونوميتريك. alors حنا كنعرفو نديرو لا فورم تريغونوميتريك لا فورم الجبريك. شفنا قبل كيفاش نديرو لا فورم تريغونوميتريك، كيفاش نلقاو لا فورم الجبريك. دابا هاد لا فورم هادي ممكن نكتبها بطريقه اخرى، نكتبها 5 فوا وهاد الكتابه هادي كامله الكوس بي سور 3 بلس اي سينوس بي سور 3 ممكن نرجعها هي ليكسبونونسيال اي بي سور 3. هاديك لا فورم هادي تتسمى فورم اكسبونونسيال. exponentielle. Alors forme exponentielle هي الموديل كنديرو هنا، يعني اون جينيرال لا فورم اكسبونونسيال هي الموديل كنديرو هنا اكسبونونسيال اي تيتا. تيتا هي الريمون. alors الكتابه اللي كيكون فيها الاكسبونونسيال تسمى فورم اكسبونونسيال. هاد لا فورم اكسبونونسيال هادي ما عندها حتى علاقه بديك الاكسبونونسيال اللي كنعرفو في ار تقريبا. الاكسبونونسيال هذا كومبلكس الاخر ريال، سوف الا كان تيتا هي 0 كيرجع الاكسبونونسيال 0 هي الاكسبونونسيال الاخر 0 هي 1 toujours égal 1. كوم لي زيكزامبل لي كا بارتيكولي ضروري تبقاو عاقلين ليهم، بحال مثلا اي. الا عقلتو معايا قلنا لا فورم تريغونومتري ديالو خاصنا نبقاو عاقلين ليها ديريكتومون. الوغ هي واحد والموديل هو واحد واللونغل هي بي سور 2. ملي كيكون نيجاتيف مثلا بحال موان 3 اي، ملي كيكون العدد نيجاتيف مع اي كيكون مثلا موان 3 اي، الموديل هو 3 ولونغل هي موان بي سور 2، يا اما بي سور 2 يا اما موان بي سور 2. اون جينيرال ا اي في جوج الحالات بالنسبه للارغيومون ديال ا اي، يا اما كتكون بلس ولا موان بي سور 2. مزيان هادي عارفينها قبل. اذا دابا هنا بي سور 2، هاد الكتابه هادي هي 1 في ليكسبونونسيال اي بي سور 2. حنا من الاحسن نبقاو عاقلين عليها ليكسبونونسيال اي بي سور 2 هو اي، نبقاو عاقلين عليه بحال هكا لي كا بارتيكولي. اكسبونونسيال بي سور 2 هو اي. اذا وبالنسبه الى كان نيجاتيف العدد مثلا نيجاتيف بحال مثلا موان هو ليكسبونونسيال هو موان الا درنا لا فورم تريغونومتريك الا عقلتو هي كوس ديال بي، هي هنا هي 1 موديل هو 1 حيت هو العدد هذا، وملي كيكون نيجاتيف كنديرو بي بلس اي سينوس ديال بي. هذا تيعطينا 1 ليكسبو ديال اي بي، يعني كناخدو لونغل وكناخدو معاه اي هنا ليكسبونسيال اي بي. اذا موان هو ليكسبونسيال اي بي، هنا نكتبو موان هو ليكسبونسيال اي بي. مزيان نبقاو عاقلين على هاد لي كا بارتيكولير. تري بيان. واحد الحاجه، واحد لاستيوس مهمه باش نذكرو هاد لي فورم تريغونومتريك ديال الاوزيال كيفاش نديرو نذكروهم. الا رسمنا الغوبير اي كاينه هنا ومثلا 2 اي كاينه هنا، الموديل دونك الا بغينا مثلا 2 اي، حنا بغينا 2 اي لا فورم تريغونومتريك ديال 2 اي تترسم هذه في الوسط بالزربه. 2 اي كاينه هنا، شحال المسافه على او؟ هي 2 او كندير كوس شحال هاد لونغل هادي من هنا كتبدا دائما كتحسب من هاد لاكس هذا. الا عقلتي في لو سيركل تريغونومتريك كنبدا نحسبو من هنا، هذا هو لوريجين، لو بوين لوريجين كيكون هو هنا. الا حسبتي هاد لونغل هادي شحال هي بي سور 2 بلس اي سينوسيال بي سور 2. الوغ هكا كنذكرو لا فورم تريغونومتريك. هاد المسافه هادي هي الموديل هي 2 ولونغل هي بي سور 2. مثلا لو كان العدد لتحت لو كان موان 2 اي، هنا كيكون موان 2 اي، هنا كيكون 2 اي، هنا كيكون موان 2 اي. موان 2 اي لا ديستونس هي هادي هي 2، ولكن بالنسبه للونغل كندورو لتحت، الا دورنا لتحت هي موان بي سور 2، يعني كوس موان بي سور 2 بلس اي سينوس ديال موان بي سور 2. حنا هكا ذكرنا هادو، ولا نعاودو لي زيتاب كاملين ونلقاوهم. يعني من الاحسن نبقاو عاقلين على لي فورم تريغونومتريك ديال لي كا بارتيكولي. الا كان عدد نيجاتيف مثلا بحال موان 3
نفس الفكرة بحال مثلا موان 3 بغينا نعرفو لا فورم تريغونوميتريك ديالها غتكون هاد بالنسبة للموديل وات لا ديستونس اللي هي 3 وبالنسبة للونغل لارغيمون هي هاد لونغل كاملة نص دائرة اللي هي بي يعني كوس بي بلس اي سينوس بي وهنا حتى إلا حسبتي غتلقى نفس النتيجة كوس بي هو موان زان وسينوس ديال بي هو زيرو اي في زيرو هي زيرو زائد موان زان هي موان زان في 3 هي موان 3 يعني هي فورم تريغونومتريك. إلا بغيت نرجع فورم اكسبونونسيال هي 3 ليكسبونونسيال اي بي يعني موان 3 لا فورم اكسبونونسيال ديالها هي 3 اكسبونونسيال ديال اي بي يعني اون جينيرال خصنا نبقاو عارفين على هادي كوس ولا كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا هادي ممكن نرجعها هي l'exponentielle ديال اي تيتا. إلا بغينا نلقاو الفورم exponentielle il suffit de trouver la forme trigonométrique يعني إلا بغينا نلقاو لا فورم exponentielle خاصنا نلقاو لا فورم trigonométrique. واحد l'inégalité هنا أولا فورمول واحد الفورمول ديال دو موافر كاين واحد الفورمول ديال موافر هي هادي هو هادي اللي كنا كنعرفوها قبل كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا إلا رفعنا لا بويسونس ان لا فورم تريغونومتريك قلنا تيولي ضرب ان تيتا تيولي كوس ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. دابا غنشوف واحد لي فورمول واحدة أخرى يعني هنا ملي كيكون عندك كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا كيساوي لا بويسونس ان كتساوي كوس ان تيتا بلس اي سينوس ان تيتا. غنشوف واحد الفورمول واحدين أخرين ديال الفورمول ديال أولار فورمول أولار هما هادو كوس تيتا تتساوي هي ليكسبونونسيال اي تيتا بلس ليكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2 والسينوس ديال تيتا تساوي ليكسبونونسيال اي تيتا موان ليكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2 اي. الوغ هادو تيتسماو فورمول ديال أولار فورمول دو أولار هما هادو تنحتاجوهم واحد الحاجة اللي غنديرها خاص ليا فيديو بوحديتها اللي تتسمى لينياريزاسيون. إذا ولا ندير معكم شي مثال لينياريزاسيون دابا نيت. إذا هادو تيتسموا لي فورمول ديال أولار. قبل بعدا من فورمول ديال أولار إلا بغينا نحسبو ليكسبونونسيال ديال اي بي سور 3 غادي نشوفو شي فكرة كيفاش كنحسبو ليكسبونونسيال اي بي سور 3 سامبلومون كنرجعو للكتابة ديالو هو الكوس بي سور 3 بلس اي سينوس ديال بي سور 3 إذا غيعطينا هذا هو ان دومي بلس هادي غاسين دو 3 سور 2 اي. إذا ليكسبونونسيال اي بي سور 3 هنا حسبناه هو هذا. كيفاش كنحسبو ليكسبونونسيال اي بي سور 3 رجعو نديمونطريو على هادو حيت فاسيلمون لا ديمونستراسيون فاسيل. ليكسبونونسيال اي تيتا شنا هي كنحسبو غير هادو بجوج ونجمعوهم غنلقاو كوس تيتا. ليكسبونونسيال اي تيتا هي كوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. ليكسبونونسيال موان اي تيتا هي كوس موان تيتا بلس اي سينوس هي موان تيتا وهادي تعطينا كوس موان تيتا هو الكوس تيتا بلس هادو اصلا حنا موان كيكون موان كنعرفين كنرجعوها في الوسط موان اي سينوس ديال تيتا ولا هاد موان بالنسبه لسينوس كتخرج بالنسبه للكوس كتمشي. اذا بقات لينا هي كوس تيتا موان اي سينوس تيتا. الا جمعناهم دابا بجوج دونك alors si on fait la somme exponentielle e θ plus exponentielle moins e θ يعني غنجمع هذا مع هذا يعني كوس تيتا بلس اي سينوس ديال تيتا بلس هادي كوس تيتا موان اي سينوس ديال تيتا غتختزل هادي مع هادي تبقى جوج كوس تيتا. إلا بغينا كوس تيتا عندك جوج كوس تيتا تما إلا بغيتي كوس تيتا قسم على جوج دونك نقسمو على جوج وحنا نكونو لقينا كوس ديال تيتا دونك كوس ديال تيتا من هنا نخرجو كوس تيتا غيكون هو ليكسبونونسيال اي تيتا بلس ليكسبونونسيال موان اي تيتا ونقسمو كلشي على جوج احنا لقينا ليكسبونونسيال ديال الكوس ديال تيتا تساوي. اذا نفس الفكره ممكن نديرو هادي ناقص هادي حنا درنا بيناتهم الزائد دابا ممكن نديرو ليكسبونسيال اي تيتا موان ليكسبونسيال موان اي تيتا غنلقاو 2 اي ونقسمو على 2 اي غنلقاو سينوس غنلقاو 2 اي فوا سينوس ونقسمو على 2 اي غنلقاو سينوس غنلقاو هاد لا فورمول هاد لا فورمول هادي. اذا هادي بيناها وهاد لا فورمول حتى هي بنفس الطريقه ممكن نبينوها. تري بيان. كاين واحد لي بروبريتي على لا فورم اكسبونونسيال هما هادو ليكسبونونسيال اي تيتا الا ضربتيها في ليكسبونونسيال يعني لي بروبريتي ديال الاس كاملين اي الفا الوغ il suffit كنجمع هي اي تيتا بلس اي الفا
et l'exponentielle I facteur θ plus alpha. حاجة أخرى l'exponentielle I θ إلا قسمتيها l'exponentielle I alpha كترجع ناقص هي l'exponentielle I θ moins I alpha. حاجة أخرى l'exponentielle I θ إلا درتي لي كل هاد العدد درتي ليه باغ هي l'exponentielle moins I θ. Alors l'exponentielle I θ إلا درنا له باغ هو l'exponentielle moins I θ. Très bien. دابا نشوفو linéarisation. شنو كنقصدو بالlinéarisation؟ مثلا linéariser cos au carré ديال x. linéariser شنو هي linéariser؟ شنو هو هاد السؤال linéariser؟ linéariser cos au carré ديال x هي زعما نحيدو هاد الأس ميبقاش هاد الأس نكتبو الكوس ديال x cos au carré ديال x نكتبو en fonction de cos ax و sinus ديال واحد bx. ولا هنا ax المهم بزاف د الأعداد المهم ميبقاش الأس هذا هو الفكرة. الأس ميبقاش هذا هو linéariser cos au carré ديال x هو الأس ميبقاش. كنديرو هنا غير الفورمي ديال أولار أون كوس ديال x كنطبقو هاد العلاقة هادي أون كوس ديال x كتساوي هي ليكسبونونسيال ix إلا كان تيتا تكون هنا تيتا إلا كانت هنا x غتكون هنا x بلوس ليكسبونونسيال موان ix على 2 دونك ورفع أو كاري دونك كنطبق غير فقط الفورميل ديال أولار رفع هادشي أو كاري بلوس إكسبونسيال موان ix سور 2 لو تو أو كاري وكنديفلوبي هادشي كنشر إلا نشرت تعطيك ليكسبونسيال ix لو تو أو كاري بلوس 2 في ليكسبونسيال ix فوا ليكسبونسيال موان ix بلوس ليكسبونسيال موان ix أو كاري سور 4 شحال كطينا هادي كطينا ليكسبونسيال ix ملي كنرفعو أو كاري كطينا 2ix اللي كنزيدوها هنا بروبريتي ليكسبونسيال اي تيتا فهنا تو لا بويسونس ان تولي ليكسبونسيال اي ان تيتا. مزيان كاينه واحد بروبريتي واحده اخرى ليكسبونسيال اي تيتا بلس 2 كا بي اي كتبقى هي ليكسبونسيال اي تيتا يعني الا كان عندنا شي حاجه 2 كا بي يعني اصلا لونغل ملي كان 2 كا بي كنحيدوها حيت كتكون عندنا لارغيمون ديما موديلو 2 بي. اذا هنا بلس ليكسبونسيال هادي ممكن نجمعو كيرجع ليكسبونسيال اي اكس موان اي اكس كنجمعو الاس هنا ليكسبونسيال موان جوج اي اكس هادي ملي كنجمعهم كيبقى هو واحد هادشي كامل مقسم على 4. الوغ إلا جمعنا هنا شنو غادي نلقى؟ ايكال هنا عطينا ليكسبونسيال ديال 2 اي اكس نجمعوها مع هذيك اللي مترافقه معها نجيب هذيك هادي 2 اي اكس وهادي موان 2 اي اكس نجيبها مع بعضياتها اي اكس هنا بلس 2 في ليكسبونسيال 0 هي 2 سور 4. دابا هادي كنحاول نطبق الفورميل ديالها شوفو نجيبو من هنا ليكسبونسيال اي تيتا الوغ ليكسبونسيال اي تيتا بلس ليكسبونسيال موان اي تيتا هو على 2 هي الكوس تيتا. إلا بغينا هنا إكسبونسيال 2 إي إكس بلس إكسبونسيال موان 2 إي إكس بحال تيتا هي 2 إكس دونك شنو غتولي لنا هنا هي 2 كوس تيتا ولكن تيتا هي 2 إكس إذا هادي باش نعوضوها 2 كوس ديال هاد لونغل هادي 2 إكس دائما ليكسبونسيال إي 2 إكس 2 إي إكس مع ليكسبونسيال موان 2 إي إكس هي 2 كوس 2 إكس تا كان هنا 3 إكس غنديرو هنا 3 إكس كان 4 إكس نديرو هنا 4 إكس بلس 2 على 4 اللي تتساوي إلا اختزلنا بقى لنا كوس 2x sur 2 plus 1 sur 2. Finalement, d'où احنا درنا linéarisation. d'où cos au carré هي هاد الفورميل هادي 1 sur 2 cos 2x plus 1 sur 2. لأن احنا حيدنا الأس وهادشي صالح كسواء من طبيعة الحال. احنا حيدنا الأس. هادشي اللي درت هنا تيتسمى linéarisation. linéarisation أس 3 أس 2 وديال السينوس كيف ما كان الأس هو نحيد الأس هذا هو لينياريزاسيون هذا هو المعنى ديال السؤال. ودونك بالنسبة حاولوا تخدموا كوس أس 3 ديال إكس كوس أس 2 ديال السينوس ولا سينوس أس 2 ديال إكس حاولوا دير لينياريزاسيون خدموا هادوك ديروا لينياريزاسيون ديالهم. دا لينياريزاسيون كنظن فهمناها. وهاد الفورميل هادو هاد لينياريزاسيون راه كنا كاين دي فورميل اللي كنا عارفينهم العام اللي فات في التريغونوميتري دابا كنبينوهم اوترومون. Alors, merci de votre attention. نتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله.